تنويه عاجل وهام بالنسبة لطلبة السادس إعدادي. توضيح: يصادف ويا امتحان الإنجليزي للأحياء يوم عرفة، يوم 27/6 المصادف الثلاثاء. زين، شلون بهاي الحالة؟ يعني امتحان إنجليزي يتأجل لو تمتحنون؟ مبدئيا لحد هاي اللحظة تمتحن، لأن ماكو شيء رسمي، والتربية من خلت الجدول تعرف راح يصادف هاليوم، لكن أكيد اكو اتفاق ويا الجهات الأخرى. هذا الاحتمال الأول. أما الاحتمال الثاني، يمكن يتأجل ويصير ورا العيد الامتحان. أنت كطالب سادس، بكل الأحوال إذا كان عطلة فهو فائدة إلك وتكمل بدال مراجعة مراجعتين، وإذا ماكو فأنت قارئ ومسيطر وتمتحن وترجع. انتهى. شكرا لكم على حسن الإصغاء والمشاركة. شاركوا المنشور مع أصدقائكم ليصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله، وشكرا جزيلا لكم.